تقول لك كل هذا الحكي وبعدك تطق بحسين. شنو؟ كل هذا الحكي وبعدك تطق بحسين. تقول لك جسد لاهل الله مو لاهلك وترفس بيه. ذبحت المن بعد هذا الضحك. وخر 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 وخر. طقن قصصهن العلويات عظن شاف انك بوالدهن تطبر. قل له هذا حسين بيدك مو نخل صفصاف. الذبح بس طقه واحدة شمالك تهزر. تقول له الذباح، تقول له ميل حتى ذا مذبوح يحكي وياي. اشوفه سمع صوت اخته وبدا يكسبه. ميل وصلن بنياته محترقات. خلي يشكله ما دام الوقت مسفر. تقول له هالكانات قص راسه على شوف العين. تعبنا شوي بعد ما نقدر ندور.